السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معادنا مع حلقة من حلقات برنامج العلم والإيمان اللي ما بتتنسيش، مع الدكتور مصطفى محمود، العالم والفيلسوف اللي فتح لنا عقولنا على عوالم جديدة وأسرار الكون. الحلقة دي بالذات كانت من أعمق الحلقات اللي قدمها، واللي كل مرة بنتفرج عليها بنحس إننا بنغوص في بحر من الأسرار والعجائب. الدكتور مصطفى محمود رحمة الله عليه في الحلقة دي اتكلم عن موضوع عظيم جدا، وهو سدرة المنتهى والرحلة العجيبة في أسرار الكون. خدنا في رحلة خيال علمي وروحي في نفس الوقت، بيحاول من خلالها يفهمنا إزاي الكون ده مش مجرد نجوم وكواكب، لأ، ده فيه أسرار أكبر بكتير، أسرار ما توصلش ليها العقول بسهولة. الدكتور اتكلم عن سدرة المنتهى اللي هي النقطة النهائية في السماوات، واللي بيقال إن ليها علاقة مباشرة بالأبعاد العليا للكون. وبعد كده خدنا في جولة عبر الأكوان، ومن عالم لعالم ومن سر لسر، في رحلة مشوقة ومليانة بالتساؤلات اللي بتخلينا نفكر بعمق في وجودنا وفي اللي ممكن يكون ورا الكون اللي احنا شايفينه. في الفيديو ده هنتكلم أكتر عن الحلقة دي، وهنستعرض مع بعض أهم الأفكار اللي طرحها الدكتور مصطفى محمود، ونحاول نفهم معاه إزاي العلم والإيمان بيتقابلوا في نقطة واحدة، وكيفية تفسير أسرار الكون بالشكل اللي خلانا نبقى شغوفين إننا نعرف أكتر وأكتر. فلو أنت من عشاق الدكتور مصطفى محمود، أو لو دي أول مرة تسمع عنه، الفيديو ده معمول ليك عشان تتعرف على جانب مختلف تماماً من الكون اللي احنا عايشين فيه. أهلاً بيكم، أنا رحاب محمد. لو أول مرة بتشوفوا القناة، بقدم محتوى مختلف ومتنوع بيجمع بين القصص الدينية وأهم الأحداث، وكمان بنغوص في مواضيع الإعجاز العلمي اللي بتورينا إزاي العلم والدين بيتكاملوا مع بعض. فلو عجبكم المحتوى ما تنسوش تعملوا لايك، تشتركوا في القناة، وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وياريت كمان تشاركوا الفيديو مع أصحابكم. ويلا بينا نبدأ حلقتنا النهاردة. بيبدأ دكتور مصطفى محمود كلامه وبيقول لنا: في الواقع أول مسكن بنعرفه كلنا عند الميلاد هو مسكننا في حضن الأم وبين ذراعيها. ده أول مسكن الطفل بيتعرف عليه، وبعدين بيكتشف إن في حاجة اسمها غرفة، اللي هي غرفة النوم، وبعدين بيكتشف إن في 3 غرف تانيين في المنزل، وإن في صالة ومطبخ، وهكذا. بمعنى أصح، في حاجة اسمها شقة. وبعدين يكتشف إن الشقة دي واحدة من 20 شقة في عمارة، والعمارة في شارع، والشارع في حي، والحي جزء من أحياء القاهرة، والقاهرة دي عاصمة لقطر اسمه القطر المصري. وبعدين هيبتدي يعرف من الجغرافيا إن القطر المصري واحد من عدة أقطار في قارة إفريقيا، وإن قارة أفريقيا ليست هي القارة الوحيدة، لأ، ده في كمان كذا قارة معاها بيألفوا حاجة اسمها الكرة الأرضية. وبعدين هيعرف إن الكرة الأرضية دي هي مجرد كوكب من 9 كواكب بتدور حوالين الشمس، وإن في غير الأرض في عطارد والزهرة والمريخ وزحل والمشتري وأورانوس ونبتون، وكلهم بيدوروا حوالين الشمس، وإن المجموعة الشمسية مش كل حاجة، لأ، في غير الشمس 100,000 مليون شمس في مدينة كبيرة هايلة اسمها المجرة، والمجموعة الشمسية عمالة تدور حوالين أطراف المجرة، وإن في غير المجرة 100,000 مليون مجرة، كل مجرة فيها 100,000 مليون شمس، كل شمس ليها كواكب. وبعدين هيقولوا له: شوف على أطراف المجرات على الآخر وعلى الهامش كده بتاع الفلك، شايف النجم اللي بيلمع هناك ده؟ يقول لهم آه. يقولوا له: النجم ده اسمه الكويزر، النجم ده بيبلغ من قوة إشعاعه إن هو اللي بيدي إشعاع قد 100,000 مليون شمس لوحده، يعني هو لوحده قد مجرة. وبعدين على آخر مدى العلم يشاور يقولك: ده إيه؟ ده اسمه أو بيسموه باللاتيني
سدرة أولتيما، وإحنا في القرآن بنقول سدرة المنتهى. الغريبة بقى في الموضوع إن نفس الكلمة هي نفس الكلمة، حتى كلمة سدرة، يعني على آخر مدى الشوف ومدى العلم بيقولوا عليه باللاتيني سدرة أولتيما، ودي كلمة بتعني المنتهى أو القصوى، وإحنا عندنا في القرآن سدرة المنتهى، نفس اللفظ ونفس المعنى. دكتور مصطفى محمود بيقول إن للوصول إلى سدرة المنتهى لو استعملنا أقصى سرعة معلومة وهي سرعة الضوء اللي بتساوي 180 ألف ميل في الثانية، هنوصل للسدرة بعد كذا ألف مليون سنة. أما بقى القرآن الكريم فبيقول إن النبي صلى الله عليه وسلم بلغ سدرة المنتهى، وفي أخبار أكيدة إنه بلغها في لحظة. طب إزاي؟ قالك هنا ما نقولش إزاي، لأنه ببساطة ما بلغهاش بسرعته الخاصة، ولكن ربنا سبحانه وتعالى هو الذي أسرى به. سبحان الذي أسرى بعبده، يبقى دي القوة الإلهية. ولما نوصل بقى للقوة الإلهية يبقى مفيش إزاي ومفيش مناقشة. طبعاً إحنا حتى ما نقدرش نوصل لسرعة الضوء اللي هي 180 ألف ميل في الثانية دي، ما نقدرش. يبقى حسب معادلات أينشتاين أي جسم بيوصل لسرعة الضوء بيبلغ كتلته بالتالي إلى لا نهاية، فيبقى القصور الذاتي بيؤدي بيه للتوقف فوراً، فدي سرعة مستحيلة مفيش جسم بيقدر يوصل لها، وده سقف المعادلات كلها بتاع العلم بتاعنا. ومع كده في السرعة دي لو فرضنا الإنسان استطاع أنه يمتلكها، وده طبعاً فرض مستحيل علمياً، فهيوصل زي ما قلنا للسدرة في آلاف الملايين من السنين، فما بال النبي صلى الله عليه وسلم بيصلها في لحظة؟ دي طبعاً من أمور الغيب. ومن أكتر الحاجات الطريفة اللي قالها الدكتور مصطفى محمود في الحلقة دي بيقول إن طبعاً الواحد بيمسك دماغه كده ودماغه بتبتدي تلف وبيدوخ من الأرقام ومن الأصفار اللي على يمين الواحد، وإن ربنا سبحانه وتعالى بيقول بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم. فطور يعني خلل، يعني هل ترى من خلل. وفي إكمال الآية بسم الله الرحمن الرحيم ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. فعلا البصر بينقلب صاغر. في سؤال بقى هنا بيقول يا ترى هي دي السماوات السبع اللي احنا حكينا عنها؟ ربنا بيقول الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. 7 سماوات طباقا، يا ترى هي دي ال7 سماوات اللي حكينا عنها، ولا اللي اتكلمنا عنه ده كله واللي على مدى الشوف بتاع الأجهزة بتاعتنا هو سماء واحدة فقط؟ ما نقدرش نعرف. دكتور مصطفى محمود بيقول لنا ما نقدرش نعرف، محدش لسه قدر يحل لغز 7 سماوات ولا الفلك، محدش يعرف إلا السماء اللي حكينا عنها دي، ولا كمان قدرنا نعرف إيه سر ال7. دكتور مصطفى محمود بيقول ولو إننا قدرنا نعرف حكاية 7 ألوان الطيف و7 درجات السلم الموسيقي و7 أحزمة الإلكترون حوالين الذرة و7 شهور الجنين الضرورية لاكتماله وال7 بقرات السمان وال7 بقرات العجاف وال7 سنابل وال7 أيام في الأسبوع، ثم الاستواء على العرش لله سبحانه وتعالى في اليوم السابع. دكتور مصطفى محمود بيلفت نظرنا لحاجة مهمة قوي، بيقول في الحقيقة ال7 ده رقم غريب جدا ولازم يكون فيه سر، وقال كمان إن الأرقام ليها أسرار. يعني مثلا لما نشوف رقم 1 بنلاقيه هو رقم 1 ولكنه بيحتوي على جميع الأرقام جواه، وممكن تجزئته إلى ما لا نهاية، نصف ربع خمس سدس أو سبع،
وبينقسم جوه إلى جميع الأرقام، قابل للقسمة إلى ما لا نهاية، مع إنه هو نفسه نهائي بينتهي. ثم بنلاحظ أيضاً إن بديهيات الحساب في الجمع والطرح والضرب بنولد بيها من غير تعليم. الواحد بيتولد يعرف إن 1 زائد 1 بيساوي 2، بديهيات بنتولد بيها. وكمان الحروف ليها أسرار، يعني الحروف الأبجدية واحدة في جميع اللغات، الألف باء، الA B C A B C في جميع اللغات الأبجدية واحدة. وإن إحنا إزاي ممكن نعمل من الألف المستقيمة دي، ممكن نلويها ونتصرف فيها، نعمل منها جميع الحروف، مرة نعملها كده تبقى باء، مرة نعملها كده تبقى جيم، كله من الألف، زي بالظبط لما طلعنا جميع الأرقام من الواحد. كل ده بيورينا إن من الحروف والأرقام بتتكون كل آداب الإنسان وعلومه. وفي القرآن الكريم في حروف مقطعة ما زالت إلى الآن أسرار، زي مثلا ألف لام ميم، أو ألف لام راء، أو كاف ها يا عين صاد. محدش يعرف من المفسرين إيه معناها، ولكن المعلوم عندنا وهو بين الكاف والنون نشأ العالم، والله سبحانه وتعالى قال لنا كن فيكون، يعني الحروف كمان ليها أسرار. من الحاجات العجيبة اللي لفتت نظري جدا في الحلقة إن الدكتور مصطفى محمود لما قال إن في تطابقات بين لغات مختلفة وبعيدة، يعني كل لغة نشأت في حتة معينة. يعني مثلا لغة زي اللغة الإنجليزية ولغة زي اللغة العربية، كل واحدة فيهم نشأت في مكان، ولكن فيهم كلمات بتشبه بعض. زي إيه مثلا؟ زي كلمة الكهف. كلمة كهف بالعربي بتقابلها كلمة كيف باللغة الإنجليزية، والاتنين نفس المعنى. ومش بس كده، ده في كمان أشياء كتيرة، زي مثلا كلمة كفر. كلمة كفر معناها غطاء، وإحنا عندنا في اللغة العربية كلمة كافر، وده معناها اللي أنكر نعمة ربه أو اتحجب عنه نعمته. وفي الإنجليزي كفر معناها غطاء، يعني تقريبا الاتنين نفس المعنى. وكتير من المسائل دي لما بندرس اللغات بنلاقيها، يعني في تطابقات غريبة. إزاي حصلت؟ إحنا مش عارفين، مع إن زي ما قلنا إن اللغة دي طالعة من مكان واللغة الأخرى طالعة من مكان تاني خالص. كل التطابقات دي وكل الأسرار دي طبعاً عند منشئ اللغات اللي هو الله سبحانه وتعالى. فزي ما قلنا إن الحروف لها أسرار، كمان ساعات تلاقي الحرف له دلالة، زي مثلا حرف الحاء، ده بتلاقيه موجود في كل استخدامات الحاجات الحادة والسخنة، حر، حرب، حب. يعني برضو الحروف زي ما قال لنا دكتور مصطفى محمود ليها أسرار. نرجع بقى للفلك، ومن الأمور العجيبة اللي اكتشفوها في عالم الفلك إن كل نجم له ميلاد وليه صيب وليه شباب وشيخوخة وموت، وإن في نجم بيموت في هدوء، ونجم بيموت بتمدد حجمه ثم انفجار هائل ثم انكماش، ونجم آخر بيموت بانهيار فجائي هائل بيتحول فيه من نجم قطره كذا 1000 مليون كيلومتر لشيء حجمه زي قبضة اليد وفجأة. بالتالي لازم قبضة اليد دي تبقى فيها وزن، يعني الكوكب أو النجم وزنه كله بيتحول في حتة القبضة اليد الصغيرة دي اللي هتنتهي بها النجم، يعني هيبقى حاجة في الحجم ده. فتخيلوا بقى حاجة بالحجم ده هيبقى وزنها كذا 1000 مليون طن، وهتبقى المادة بتاعة النجم دي أو المادة المكونة للنجم ده كبست وضغطت واندمجت وتلاشت الفراغات بين الذرات، لدرجة إن النجم ده هيبقى حاجة في حجم قبضة اليد. طبعاً الوزن والكتلة الفظيعة بالنسبة لصغر الحجم هيؤدي إلى مجال جذبي فظيع هيبتدي يبلع أي حاجة جنبه، يعني أي شمس يروح بلعها، أي كوكب يروح بلعه. طيب هيبلعه يوديه فين؟ بيقولك هيوديه سرداب.
طيب يعني إيه السرداب ده؟ أو السرداب ده موجود فين؟ فقالوا إن جايز السراديب دي هي اللي موجودة في الفضاء اللي بتودينا من سما لسما. فاكرين لما قلنا إن لسه محدش عارف إيه هي أسرار السماوات السبع؟ يعني ممكن يكون ده تفسير، الله أعلى وأعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم. دكتور مصطفى محمود بيقول جايز ربنا يقصد بالجاذبية هي دي القبضة اللي بتسيطر على الأجرام الفلكية دي وبتشكلها وبتتحكم في مصيرها، ولولا هذه القبضة كل شيء هينتهي ويتفركش، كل الكون ده يعني العمارة الكونية كلها تتهد، ولكن في قبضة مسكاها. بيختم بقى الدكتور مصطفى محمود الحلقة العبقرية دي بحاجة جميلة قوي، بيعرفنا قد إيه حجم الإنسان بالنسبة لكل الكون ده، وبيقول إن عجيب أمر الإنسان ده إنه ما يجيش بالنسبة للكون ده كله ذرة أو يعني هبة من الذرات. يعني شوفوا حجمه قد إيه والكون كامل حجمه قد إيه، يعني الإنسان ما يجيش حاجة جنب الكون. بعد كده الإنسان اللي ما يجيش حاجة جنب الكون ده قادر يستوعب الكون ده كله جوه دماغه. تخيلوا إن الإنسان ده قادر يستوعب الكون كله جوه دماغه، فدي يعتبر حاجة غريبة وعجيبة. وضرب لنا مثال صغير وبسيط كده، وقال زي بالظبط لما تاخد نقطة من البحر فتجد إن النقطة دي فيها جميع خواص البحر، زي بالظبط الإنسان على قد ما هو ولا حاجة، يعني يعتبر ذرة، ولكن هتجد فيه كل القدرة والعجز والجبروت والرحمة والصفر واللا نهاية والزمن والأبد. وبعدين تطلع من هذا الإنسان البسيط كلمة من 4 حروف تغير تاريخ وتعمل انقلابات وتشعل الحروب. يعني مدام ربنا سخر له الكون كله، وده حقيقي بدليل إن الإنسان دلوقتي بيحط رجله على القمر وبيمشي عليه ويبعت السفن والكواكب. وطبعاً محدش عارف الإنسان ده لما بيموت أكيد مش بيموت إلى فناء، لأ ده قطعاً ولابد بيموت إلى بعث، وقطعاً لابد له حكاية كبيرة أوي أوي أوي. وكده يكون الدكتور مصطفى محمود أنهى حلقة من أجمل حلقات، وبكده إحنا كمان نكون انتهينا من حلقة النهاردة اللي كانت دسمة بالمعلومات اللي يمكن تكونوا أول مرة تعرفوها. جمعتها لكم من أكتر من مصدر، اشتغلت عليها كتير جدا عشان أعرف أوصلها لكم بمنتهى السلاسة. أتمنى إن الفيديو يكون نال إعجابكم، ولو انتوا وصلتوا لحد هنا شكرا جدا كالعادة إنكم لسه متابعين الفيديو. كنت معاكم رحاب محمد، أشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله، انتظروني والسلام.